منصى الضيوف بيوتهم منصى الرحايل، عنزه يا القوة فالمخوة والزمالة، عنزه السيف الشجاعة لا تمادى كل عايل، يوم ذي دار الشهيرة يوم كبرت كل دارة، يوم قصة ضحت الويلان والدحة دلايل، منهم الفارس لغار يصد الهنية الحالة، الأسود اللي يهز زئيرها ضلعان حايل، فوق روس الفرس يوم انطر عليهم من خياله الجمال الحدث منظر بلدنا والدم سايل، وقعة يشهد لها التاريخ في ماضي لياله، صدوا الويلان دوله بالمحاديب السلاول، اعرز فيها البتاعه والشجاعه والجزاله، ما رهبونا الخطر والموت في يوم النزايل، يا حلو الخيل في وقت المغازي والجهاله، يا خزام المعتدي والزند يقدح كالفتايل، يا وقود الحرب لا ثار مشوك في قتاله، يا منزحة الحريق اللي يرتقى صايل وجايل، تدحمون الخصم لين مدوزه ويبلش بحاله، من على روح انقاد اقلاتكم ما هي ختايل، من يجي يدمع نزح حراب ساحه وسفاله، والله ان تحت عجل خيل وايامه قلايل، اعنزه منسف وسيف وفزعه وجزعه وطاله، من فعايلها تطيب كبود وكبود غلايل، اعنزه وجه الشمال وهم ذراه وهم جباله، بورق للعز راس في السماء ما هو بمايل، روسكم يقدح سطرها ما تعرفون الهزاله، يا هل الواجب مكرمت الضيوف من الجزايل، يا مقابل مشرب واهل الظفر وانتم رجاله، كل قوم والعنزه عنوانكم والشك زايل، ولو تخاوي وايلي معرب جده وخاله، والله ان الخوف ما يطلي عليك ولا النكايل، قالها شاعر من الهيله وسجل ما طراله، ما عليكم زور قالها شاعر من الهيله وسجل ما طراله، يوم شاف الطيب من كل عنزه واهل الكمايل، دون قاصر في بني عمي وكل طاب فاله، العتيبي خوه وقوه ومقافل صمايل، وعنزه بحر الكرم والطيب وطروق الشكاله، والله مليون نعم ولا قصور في القبائل. السلام عليكم. الله يسلمك. اخوكم فهد بن عبد الله العتيبي.